رحنا امستردام سريعا يا جدعان. المركب دي بتطلع رحلات، الرحله ب 14 يورو 50 سنت للادلت، معرفش الطفل بكام. وزي ما حضراتكم عارفين البلد دي مشهوره بالدراجات، دراجات في كل حته. امستردام، вот тебе امستردام. صاحب المعلم بصوا مبسوط بنفسه عشان شاف العلم بتاع التشيك ريبابليك وهو اصلا جاي من التشيك. المهم اشهر حاجتين بقى يا جدعان هنا موجودين في امستردام، هما الكباري والعجل. الحلو يا جدعان ان انت طول ما انت ماشي هتتكيف. اللي فاهمني بقى يكتب في الكومنتات عشان انا مش عايز اوضح اكتر من كده. بس الريحه حلوه يا جدعان وانا كشريف مبسوط. يا الواحد ليه ذكريات هنا ما تتوصفش. العجله دي اسمها الريكشا يا جدعان، ده توك توك كهرباء بيشيل شخصين او ثلاثه جسمهم قليل ويعمل بيهم تورز. ودينا معديين الناحيه التانيه اهو نازلين. اوعى اوعى الاسفلت. ده يا موتوسيكلاتك يا هولندا. بصوا بقى يا جماعه هوريكم حاجه مميزه في الشارع ده. شايفين العماره دي ملناش دعوه بالعلم بتاع الجماعه اللي ها. شايفين انتوا الهوك اللي فوق دوت بيطلعوا منه العفش عشان السلم صغير. الهوك ده بيطلعوا عليه العفش عشان السلم صغير وضيق وفي حاجات مش هينفع تطلع. المحل اللي انا بحبه هو يا جدعان. اهو على كل العماير، حتى الهوك اللي فوق ده شايفينه، وفي هوك في العمارة اللي جنبها وهوك في العمارة دي، عشان زي ما حضراتكم شايفين السلم عامل ازاي. اهو السلم اهو، بصوا السلم ضيق ازاي، فالهوك ده عشان يطلعوا عليه العفش. وده البوت اللي بيطلع الرحلات البحرية اهو. سي هاي. Ahoj. Общественный транспорт. بصوا العجلة الملونة دي يا جدعان. امستردام حلوة بس انتوا مش عايزين تزوروها. بما اني بقى يا جماعة في ارياف هولندا فخلينا اصور لكم المدينة اللي انا فيها عاملة ازاي. بصوا دي البيوت تقريبا كل 4-5 بيوت ليهم شبه بعض. طبعا حضراتكم عارفين ان هولندا مشهورة بالعجل. بصوا البيوت اغلبها شبه بعض. يعني بصوا الكام بيت اللي جايين على اليمين اهو. بصوا 1 2 3 يعني حوالي بتاع 10 بيوت شبه بعض. عندهم مطبات زينا، احنا مطباتنا بتقطم وسطنا. يا ساتر يا رب، هو باصص كده ليه؟ ده صاحب المعلم يا جدعان، صاحب المعلم بتاعي. المهم خلونا نركز في المدينة، بلاش نركز في الخلق اللي السجن هتودينا. دي المدينة يا جماعة. Very popular. These electric bikes with fat tires. Okay. Very popular in Amsterdam. افتح يا معلم وروق عليهم. جولة جميلة حلوة، جولة جميلة حلوة. ننزل من العربية نفرجكم على رجلينا. Bro, what is the name of this city? AB something. Apeldoorn. أبلدورن. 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 احنا القرية اللي احنا فيها دي يا جماعة اسمها أبلدورن، يعني أول حدود هولندا مع ألمانيا. Сюда что, нельзя заехать? قرية صغيرة ولكن جميلة. اهي المباني اللي فيها حتى مميزة. المهم احنا رايحين نتغدى ايه الساعة كام؟ رايحين نفطر في مطعم تركي. المطعم بيفتح الساعة 12. بيوت قديمة يا جدعان. حتة الأرض دي يا بخت صاحبها، يا بخته. تطلع برج ايه محترم. انا ما بعرفش اقرا هولندي يا جدعان
فانتوا بقى ركزوا معايا عشان انا مش فاهم المحلات دي ايه. ده محل بويات شكله. القرية دي تحس ان ليها كده طابع خاص رابط ما بين القديم والجديد. يعني بصوا المبنى ده محل عجل غالبا. وده المحل اللي احنا جايين نفطر فيه اهو. بايدا جريل هاوس. هو ده صاحبه تركي باين عليه ريتش. بصوا تقريبا المبنى كله بتاعه اهو. الساعة 12 يعني المفروض فتح. يلا بينا. الصلاة على النبي على الوحوش بياكلوا ما بيرحموش. بيدا يا جدعان بيدا. وده صوص جارليك صوص. يس وسلطة. чесночный соус. جوتنا ابيتيت برو. Thank you. صلوا على النبي بقى معايا كده يا جدعان. جينا هولندا نبص على الحتة دي التويوتا دي. لقيت دي بالصدفة. فاكرينها يا جدعان على وضعنا. اعمل لكم كنبه خشب ورا اهو. وبصوا بقى الحته الداتسون دي. العنكبوت عشش عليها اهو. فتيس ايه وطاره ايه. تابلوها بيبرق يا جدعان. Is it for sale also? No, this is not for sale. This one and this one is not for sale. Like a decoration, yeah? It's okay that I take a video of them, yeah? Yes, yes. Okay. It's okay. Thank you. And what do you think about the car? Yes. نفتح يا جدعان نفرجكم. يا خسارة مقفولة. Yes, I saw it also. بصرف النظر عن ان احنا في معرض سيارات عاجبني الديكور اللي عاملينه يا جماعة. The car was بصوا I got it from Norway. الديكور بتاع المكان حلو. ترابيزة تنس. Yeah, it's possible. ترابيزة بينج بونج هناك سوري. فولكس فاجن. محمد هنيدي غلط يا جدعان لما قال يا موتوسيكلاتك يا هولندا. كان المفروض يقول يا عربياتك يا هولندا. الحتة دي بقى يا جدعان ما عدتش عليا قبل كده. لازم بقى انتوا كمان تتفرجوا عليها. اودي ماشي. ركزوا معايا بقى في اللي جاي ده. ركزوا معايا. بصوا اولا الباب اهو وفي فاصل هنا وادي الباب اللي ورا. نفتح العربية. اودي يعني مش هنتكلم كتير ماشي. نيجي بقى للحاجة المميزة في العربية دي. بصوا بقى ركزوا معايا بقى. بصوا المكان كبير ازاي. تخش كده عندك ترابيزة شاشة. بصوا تحكم بقى في التكييف والمزيكا وها. انا عايش في المانيا بقالي 9 سنين ولا 10 سنين. اول مرة تعدي على العربية دي. تخش جوه كده تقفل يا باشا بابك. اطلع بيه على الهرم. احساس حلو برضو. ما هذا يا صلاة النبي يا صلاة النبي. وساعة. لا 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 لا. ايه يا جدعان ده. اوبا منكر استغفر الله. وبعدين كاتبين لك هنا بالعربي كمان. ودي طبعا بتتقفل. يا صلاة النبي يا صلاة النبي. ايه ده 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 ايه ده. يا نهار ابيض. انا خايف العب في حاجة ابوظ حاجة. يا نهار ابيض على الجمال. كده يا هنيدي ضحكت علينا يا هنيدي. قال يا موتوسيكلاتك يا هولندا. قال يا عربياتك يا هولندا. اودي اهي. بس هي تحسها يعني مش عارف مختلف. جنطة محترم. تعالوا بقى اما اصدمكم واقول لكم سعرها كام دي. بصوا بقى يا جدعان. هي ديك عامة كانت بتاعت احد السياسيين هنا في المانيا. هنا في هولندا.
بصوا بقى سعرها كام؟ 49,950 يعني 50,000. 50,000 يا جدعان. موديل كام بقى؟ موديل 2013. الموتور بتاعها ديزل يعني جاز. فتحة سقف طبعا، جنود سبور، مش محتاج اتكلم. بصوا بقى البقمة دي، تلتمية واحد وتمانين بي اس. دي موديل كام دي؟ دي موديل 2015 بس رايقة برضه. الديكور بتاع المكان عجبني يا جدعان، الديكور بتاع المكان عجبني بصراحة. معرض رايق، حتى الحمام بتاعه مبهرني يا جدعان. ده حمام، بص، في اوض حريمي ورجالي مع بعض بقى. لا 2 رجالي و2 حريمي. بص، اسود في اسود في ذهبي. خدها لسارة هدية دي يا جدعان. كده يا هنيدي كنت بتضحك على الناس يا محمد يا هنيدي، يا حماماتك يا هولندا.